يتعكر مزاجي لما أهمل شعري وأشوفه يتساقط بكثرة وجافه متقصف. وأول شيء أفكر أستعمله هو الزيت الأفغاني، كنز الطبيعة. يعني هذا الزيت بلاحظ يكثر لي البيبي هير ويعيد بناء شعري بشكل صحي بعد ما دمرته بالصبغات والحرارة. وأفضل شيء إنه يترك لمعة واضحة وصحية بشعري. الجميل عندهم كورسات شهرية عليها عروض خيالية مع ضمان ذهبي. كل اللي تحتاجونه استمرار وبتلاحظون النتائج. تقدرون تطلبونه بكل سهولة من موقع الزيت الأفغاني. اختاري الكورس اللي يحتاجه شعرك واطلبيه الآن.